لكن احنا اصحاب القرار، احنا اللي نخليوها مباراة تجي صعيبه، وحنا اللي نخليو مباراة ترجع لنا سهله. احنا اصحاب القرار، احنا les acteurs، احنا هما les acteurs، واجدين في راسنا، واجدين ذهنيا، واجدين ان عندنا درجه واحده، دريجه، ماشي درجه، دريجه صغيرة باش ندخلوا في التاريخ تاع النادي هذا. مستحيل باش نخليوها تفوت الفرصة هذه.